السلام عليكم، كي صبحتوا كي درتوا كلشي مزيان. مرحبا بكم في القناه ديال ام نرجس. مبروك عواشركم، ان شاء الله تعيدوا وتعاودوا بالصحه والهنا نتوما والعائله وكلشي ان شاء الله، ويا ربي يحيد علينا هاد المرض وكلشي ان شاء الله يكون هو هذاك. اليوم جيت بغيت نقدم معكم واحد المسمنات ساهلين تيجيو وما تعذبوش في نفس الوقت، واحد الطريقه تيجيو ساهلين وزوينين، وغنديرهم غير يميني غير صغيورين، يعني غندير شويه كثار وصغيورين حقاش ان شاء الله قرب العيد الواحد يبي يوجد ضروري في الفطور وهداك الشيء. هانتوما ان شاء الله معايا وغادا تشوفوا. عندي هنايا 300 غرام ديال السميده الرقيقه كاع ديال الطحين الرقيقه، السميده الرقيقه في خطا. هنايا معايا كيلو ديال الطحين ولكن ما نستعملوش كله، غادا نشوف شحال غادا غندير غير 700 غرام، يعني ما بين السميده وما بين الطحين بجوجهم غندير كيلو. هنايا عندي غير 300، وعندي هنايا غندير 700 والملحه نتوما تشوفوا على حساب، وغنزيد شويه السكر ان شاء الله. يا بسم الله. وسنديروا الماء دافي. كما تشوفوا معنا هي العجينه عجنتها مزيان مزيان. ها انتما كي تجيها كتجي واخا دير هكايا ماشي مشكل، واخا تتشد ما نديرو لها الزيت وصافي نغطيو عليها وغادي نخليوها ان شاء الله ساعه ساعتين 3 سوايع شحال ما بغيتو، من حتى هي تتجلس العجينه وهي عجينه ساهله ساهله. صافي كما تشوفوا درنا مزيان الزيت. ماشي كتجيها مزيانه مرخوفه، تجي مزيان مزيان مرخوفه. صافي نقولها الطريقه هذه، صافي ندورها صافي. بغيت نغطيوها بواحد الميكا ديال البلاستيك غذائي، ماشي غير ديروا بلاستيك اللي كانوا صافي، لا ديال الغذائي. واحد البلاستيكات ورا بابي فيلم تخليوها هكايا تربوزي واحد كيما قلت لكم 2 سوايع اللي بغيتو، ومن بعد ان شاء الله نوريكم. هانتوما كما تشوفوا انا درت ليهم ميكا، وعندي الفوق غير سربيتها غير باش حتى حاجه ما تقيسها وصافي. ما نخليوها ان شاء الله ترتاح ومن بعد ان شاء الله نقدمها معكم. كما تشوفوا معنا انا خليتها بصراحه من 3 4 5 6 خليتها دابا 3 سوايع وانا خليتها. غنشوف كيفاش تجيها مزيانه. هانتوما تجي ساهله مرخوفه مزيان مزيان مرخوفه. صافي دابا عندها ان شاء الله تندير شويه ديال الزيت ضروري، والزبده تندوبها على هاد الطريقه، ما تنبغيش ندوبها بزاف على الحال سخون دابا، والسميده صافي. بسم الله. ناخذ دابا هذه الطابله ديالنا ولا شي حاجه تديروا فيها، نديروا لها الزيت هكا مزيان. هانتوما نحطوا هكايا قلت لكم تجي ساهله ساهله ساهله. هنايا بغيت نقول لكم دايره في الطابله هنايا هذاك بابي فين درتو من الراس حتى الراس، باش هكا كنحط بلا ما نحط في صينيه ولا حتى شي حاجه، نحط هكا باش من نبغي نحيدو ما تكونش كاع بلاصه ديال الزيت في خطره كاع. كما كتشوفوا ندير بهذه الطريقه، تنحط هكايا نديرهم غير صغيورين حقاش انايا كما قلت لكم غندير وحده في وحده باش يجيونا ساهلين. بقاش هو الملوي راه كاين بزاف الطريقات وبزاف الطريقات، وانا هذه جاتني زوينه وسهله باش بلا ما عاد نبقى ندير ملويه
كل منويه بوحديتها درت صافي. كما تشوفوا معنا هذه هي الطريقه. درتهم غير صغيورين بزاف باش هكايا حنا نديرو وحده فوسط وحده نجيو ان شاء الله. هما هادوك صافي عطانا تبارك الله هاد الشي كامل. وهادو اللي بديت بهم هما الاولين هما اللي غنبدا بهم دابايا، والاخرين بما طلقوا لنا صافي. هانتوما كما تشوفوا دابا حنا غنبداو بسم الله. نتوما كي تشوفوا باغي تيجي باغي تيطلق لينا ديروا الزبده هنايا ترشوا هكايا. دابا ان شاء الله تنجيو المويه الاخرى حداها نطلقوا فيها بشويه. تنحطها مع الاخرى نزيدو عاوتاني الاخرى. دونك نكتبو واش ندير حتى هادي كل منويه ديروا الزبده هكايا وتساويو الاخرى ديروا الاخرى زبده نديرو هكايا سميتو سميده. صافي نتوما كما تشوفوا نقطعوهم مش كبار راه صغار. صافي كما تشوفوا ها هما جاونا تبارك الله 10 الملويات هما تيجيو زوينين هكايا. دابا نشدو هكايا بهنا وهنايا ونديرهم هكايا. انا كما قلت لكم غنديرهم غير هذوك المينيات صغيورين صافي. صافي دابا انا كملتهم. تندير من فوقهم الزيت ولا الزبده اللي بغيتو غير باش ما يتخسروناش هكا صافي. نخليهم يطلقوا. انا درت البوطه تسخن على المقله، ما عندهمش فراح ندير غير في المقله عاديه. نسويو هاد الرغيفات الصغيورين هانتوما الطريقه. تيجيو محلوين صغيورين هكا تيجيو زوينين صافي. هانتوما كما تشوفوا درت هاد المقلات نبدا نكرسهم ان شاء الله. متكرسوهمش بزاف غير شي شويه صافي. اتوقع ندير حتى جوج انا نشوف.
نجيو جوج هنايا اشتغلت ونسربيو صافي. كيما تلاحظوا هما مليونات ديالهم تيطيبوا، شو كيطيبوا تيجيو محمرين بصراحه، تيجيو زوينين بهذه الطريقه هذه. هانتوما دايره طابت، هانتوما كيما تشوفوا تجي زوينه سخونه بزاف، تجي صراحه زوينه زوينه. هما هنا خليناهم. دابا هذيك كيما تحمرت مليح ندير هنايا كتشوفوا 3. دابا غادي ندير ليها بغيتو ديروا 2 3 اللي بغيتو. صافي كيما تتشوفوا هذا هو الشكل النهائي. يعني هكا كيتيجي المنوي، تيجي بصراحه غزال وزوين بلا ما نشكروا لكم، ولكن جربوا عاد تشوفوا. ما درت فيها خميره لا والو، تيجي زوين تيجيو هكايا صغار. يعني هكايا تشديها وحيده هكايا ديري فيها نيترا ولا ديري فيها كونفيتور اللي بغيتي، تيجيو ساهل. احسن ما كبير تقطعي. يعني هادو صغار تياكلوا، حتى الدراري الصغيرين تيجيهم ساهل وتياكلوه. يعني تيجي غزال وزويون. ودرت هاد 2 شكوله، يعني هاد الطريقه وهاد الطريقه. هانتوما انا نحلو لكم، هانتوما كي تيجي غزال صراحه، تيطيب لينا مزيان وكلشي. تيجي زويون هكايا كما قلت لكم. هذا هي تيتنكر صراحه، تيجي زويون. هما جاوني تبارك الله، راه جاوني بزاف خير وبركه جاوني. وهذا عاوتاني الشكل الاخر، شو تا هو تيجي رائع. ها انتما كتشوفوا نعطيو لكم، تيجي دغيا ساهل، تيطيب لينا في السرعه. صافي هادو هما الشكل اللي بغيت نوريه لكم. يعني هادو سيدي ميني غير صغيورين بلا ما نديرو هاد الكبار تيعذبونا وتيضربوا التماره. يعني هادو الصغار تديرهم في مقله كبيره، ديري 4 5، كل واحد وكيفاش عندهم مقله. كاين اللي عنده كبار، كاين اللي عنده صغار. وتديرهم كاع في هذاك ديال اللي تيشويو بهم، ديال الشويان هذاك لي بلاك، حتى هما تحطي فيهم 6 7 دغيا تيطيبوا الصراحه، تيجيو رائعين زوينين. وصافي هذا هو الشكل. وكنتمنى ان شاء الله تجربوهم. وتنقول لكم شكرا لكم بزاف لما الناس اللي تتبعوني والناس اللي معايا واللي تشجعوني. وتنقول لكم عيدكم مبارك سعيد. وتنقول لكم ان شاء الله فيديوهات اخرى ان شاء الله. وديروا لايك ولي زابوني ان شاء الله. شكرا لكم، مع السلامه.